اي واخيرا هذا اليوم اخر يوم بالسنة، خليني اروح اقعد اخواني حتى نتريق ونطلع اليوم ونتونس ونحتفل. يلا خليني اروح اقعدهم. يوسف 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 يوسف، يلا قوم. هاي شفيك؟ هاي بعدك نايم؟ يلا قوم بسرعة، يلا قوم. ها عباس، هاي شبيك دا تقعدني من الصبح؟ ها عباس، هاي شبيك دا تقعدني من الصبح؟ قابل يوم شاكو شبيك؟ هاي شبيك؟ اوف، خليني شوية انام. هاي شبيك يوسف؟ ليش ما تدري اليوم اخر يوم من هاي السنة؟ يلا قوم، شبيك؟ قوم هسه، خلينا نقعد رسول ويونس، خلينا نروح نتريق، واليوم راح نطلع ونحتفل. يلا قوم قوم، شبيك؟ ها عباس، صدق ولا ادري اليوم اخر يوم بالسنة. لعد يلا خلينا نروح نقعد رسول ويونس حتى نروح نتريق وبعدين نطلع ونتونس ونحتفل بسنة 2023. يلا. okay يلا امشي. اي هاي والله زين، رسول ويونس قاعدين ما شاء الله قبل ما يتثوب الذيك. ايه لان اليوم عيد رأس السنة. يلا مشو هسه، خلينا نروح نتريق. يلا امشوا. صباح الخير ماما. صباح الخير حبيبي. ماما اليوم انتي شنو سويتي على الغداء؟ استغفر الله، اول شي خلي نتريق وبعدين نفكر بالغداء. صباح الخير يابا، شنو مسوي لنا ريوق اليوم؟ هذا البيض يمك، وهذا الجبن يمك، وهذا الشاي هم يمك، وهذا كل الريوق يمك، ولا تدوخني من يمك. بعد الإفطار. أوف يا ربي، اليوم عيد رأس السنة، يعني آخر يوم بالسنة، واني عارفة بهذا اليوم العالم تروح للمول، تتونس، تطلع لمدينة الألعاب. اوف، اشو ماما وبابا مغلسين علينا. خلي اروح اقول للبابا بلكت يطلعنا يونسنا يجيب لنا شجرة. خلي اروح اقول له بلكت يقبل. بابا تعرف اليوم شنو يا يوم بالشهر؟ اليوم 31 بالشهر، يعني شنو؟ نهاية السنة، يعني راح تبلش سنة جديدة. ايش وانت مغلس علينا؟ لا طلعتنا ولا شي. قوم طلعنا شوي خلينا نتونس. يوسف ولا تنسى، أنا ما ناسي سبحان الله. هسه اجى على بالي أطلعكم حبيبي، أولا بعد وقت، ثانيا عندي كم شغلة بيدي أكملها وأطلعكم، ولا تنسى منعول. شكرا بابا، راح تطلعنا. بابا طلعنا للمول. اي حبيبي ما يخالف، صار ساعة زمان ونطلع إن شاء الله. okay يلا روح حضر نفسك أنت. بابا عاد خلينا نجيب شجرة من المول. تمام ماشي ماشي okay. اي okay، على مود مناك بطريقنا همينا نروح على محل الملابس حتى نشتري ملابس. okay تمام ماشي ماشي okay. عود بابا خلينا نروح بمدينة الألعاب. تمام ماشي ماشي okay. بابا من نخلص مدينة الألعاب نروح على محل الألعاب على مود نشتري ألعاب. ماشي ماشي حبيبي، خلي يخلص الفيلم ونتناقش بالموضوع. الله، هذا المول ايش قد حلو. ايه هذا المول صدق حلو. يلا امشي هسه خلينا نروح نجيب الشجرة. لا خلي اول مرة نروح المحل الملابس وبعدين ناخذ الشجرة. okay يلا امشوا. الله، هاي الشجرة ايش قد حلوة، خلنا ناخذها. اي صدق هاي الشجرة كلش حلوة، خلنا ناخذها. يلا نمشي ناخذ هاي الشجرة ونرجع للبيت. عيد رأس سنة سعيد.